بحكم الضوء ما رجع، حبيت نحكي لكم على حياتنا للدول العربية باش تعرفوا عيشتنا احنا. تونس كيفاش؟ شد عندك. نبداو في الصيف يقص علينا الماء والضوء، في الصيف يقص علينا الماء والضوء، كي يرجع الماء يقص الضوء، كي يرجع الضوء يقص الماء. وفي الصيف عندنا السبالة بتهبط، يعني تهبط حاجة ساعات كابوتشينو في الصيف. ندخل في الشتاء، في الشتاء نغرقوا. انت عمرك سمعتوا شكون مات في المطر؟ احنا عندنا العباد تموت في المطر. نغرقوا ويولي الماء فايض، تولي الكياسات عندنا بالموجة في الشتاء. في الربيع عندنا ديما نتعاركوا، عندنا مشاكل، كان العرك الكره. نتعاركوا مع بعضنا. يجي رمضان normalement رمضان شهر العبادة، كل شيء احنا في رمضان يولي عند الاحتكار في المواد اللي ناكلوا فيها، يولوا يحتكروا. مع يكون اللحم كيلو اللحم 30 دينار يصبح 70 دينار، معناتها حتى في ايامات الجهل في اهل قريش ما عملوهاش. ما عليناش، يخرج رمضان يجي ال rentrée العودة المدرسية، ابنك راح يدخل المدرسة، يعني الأدوات المدرسية بتتكلف عليك تقريبا 500 دينار، يعني ما يقابل 200 دولار. احنا وبعد ما ولدك تشتري له ب500 دينار يعني أدوات مدرسية، وتزيد تقريه عند المعلمين، يعني يتكلف لك حوالي العام 800 دينار تونسي، ما يقارب 300 دولار. بعدين يطلع بهيم ولدك ما ينجحش، ما عليناش. يجينا العيد الصغير يحتكرونا ويدزوا هنا العنكوش. في العيد الصغير يخرج العيد الصغير، يجينا العيد الكبير. في العيد الكبير الخروف عندنا يتباع ما يقارب 3 ملايين، يعني ما يقارب بالدولار 1000 دولار. ايه نعم، هذا عيد ديني وتونسي، لازم الواحد يعيد، عندنا اجباري. باهي ما عليناش. في العيد يخرج العيد، يجي l'entrée scolaire العودة مدرسية، لا لا، يجي l'équipe nationale يعمل لنا العار، يعمل لنا الفضح في ال coupe du monde. تخرج ال coupe du monde، الدولة يعني ما شاء الله بتعيشنا في ظلام داموس في المولد النبوي الشريف، يحرمونا مزقوق الضوء، حصيلة حياتنا عايشينها كحلة كيف الظلمة هذه يعني. والحمد لله هذه عيشتنا نحن التوانسة بكل اختصار. ربي معانا أخويا ولا ربي مع لوحة، راعي باللي يقول لكم عيشتنا لوحة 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 يعلم بها كان ربي اللي خلقنا. مع العلم نسيت ما قلتش لكم، شفتوا رغم هذه الصعوبات والمعيشة والعيشة اللوحة اللي نعيش فيها والله نحبوها، والله نحبوا تونس. روح أنت لتونسي وقل له تحب تونس، يقسم معاك الأرض على نصفين. نحبوها تونس، بنحبوها، لكن عيشتها لوحة لوحة. السلام عليكم.